السلام عليكم. نتمنى هاد لا فيديو هادي تلقاكم في احسن الاحوال. في هاد لا فيديو ان شاء الله غادي نحاول ندير معكم لا كوريكسيون تاع هاد ليكزرسيس 1 هذا. واللي باغي يخدم بحال هاد النوع هادو تاع الاسئله يرجع لهاد لابليكاسيون هادي تاع الكور. هاد لابليكاسيون هادي، وباش تخدم هاد لابليكاسيون هادي غيخصك هاد لي بروبريتي هادو. نمشي دابا نرجع ليكزرسيس 1. مزيان. Donc, قالوا لنا في petit a, résoudre dans R l'équation suivante. هذيك راه équation du degré 2. مزيان. لا ميثود كلاسيك باش نديرو الريزولوسيون تاع هاد ليكواسيون هي نستعملو لو ديسكريمينون. شنو غندير هنا؟ ما غاديش نستعمل معكم الديسكريمينون، هذيك راه باينه. شنو غندير هنا؟ اون x au carré moins 2x moins 3 égale à 0 si seulement si. هاد لا ميثود اللي غنقول لكم دابا فوقاش خدامه مسربيه ملي كتكون عندي ايكواسيون دو دوغري 2. والحاجه الثانيه هو خص يبان لك واحد الراسين، خص يبان لك واحد السوليسيون تاع هاد ليكواسيون ولا واحد الراسين تاع هاد البولينوم. مزيان. انا بان لي واحد الراسين اللي هو موانزه. شوفوا معايا، موانزه او كاري هي 1، موان 2 في موانزه هي بلس 2، موان 3 هي 0. دونك انا بان لي واحد الراسين. شوفوا معايا شنو غندير. غندير اكس موان الراسين. شنو هو الراسين اللي بان ليا؟ هو موانزه مع موان تاع القاعده غتولي بلس 1. بحال كندير لا ديفيزيون كليديان. يلا شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع اكس ونلقى اكس كاري هي اكس نيت، ما كنشوفش المونوم دو دوغري 1. شي حاجه ندير ليها الملتيبليكاسيون مع هاد الكونستونت اللي هي بلس 1 ونلقى موان 3 هي موان 3. دونك انا درت الفاكتوريزاسيون، ما تنساوش هنا ايكال 0 سي اي سولمون سي. دونك هنا غنلقى البرودوي تاع جوج لي كونتيتي في الرياضيات كيساوي 0. اش كاين هادشي؟ بان او موان وحده فيهم كتساوي 0. دونك اكس بلس ا ايكال 0 و اكس موان 3 تيكال 0. قالوا لنا ريزولفون ليكواسيون. من اخر خصني نشيرشي لي فالور تاع اكس اللي كيفيريفيو هاد اللي قالتي. دونك غنلقى هنا اكس ايكال موان و اكس ايكال 3. مزيان. Alors, l'ensemble solution dans R تاع هذيك ليكواسيون ايكالا هاد لونسومبل هادي. شحال فيها من ليمون؟ جوج اللي هما موان 1 و 3. بتيت بي. بتيت بي قالوا لنا résoudre dans R l'équation. غنمشي ندخل في ليكواسيون نيشان. قلنا exponentielle de x moins 3 à l'exponentielle de x moins 2 égale à 0 si seulement si. شنو غندير هنايا؟ غنحاول نرجع الدينوميناتور كومان. الدينوميناتور تاعنا تاع ليكسبونونسيال دو اكس راه هو 1. دونك كيفاش غادي نرجع هو ليكسبونونسيال دو اكس؟ غادي ملتيبليي الفوق في ليكسبونونسيال دو اكس وتحت في ليكسبونونسيال دو اكس. ليكسبونونسيال دو اكس فوا ليكسبونونسيال دو اكس هي اكسبونونسيال دو اكس لو تو او كاري على ليكسبونونسيال دو اكس. هنا بالنسبه لهاد موان 3 راه اصلا كاين دينوميناتور كومون هو ليكسبونونسيال دو اكس. هذيك موان 2 الدينوميناتور تاعها هو واحد. دونك غندير هي موان غنضرب الفوق في ليكسبونونسيال دو اكس وغنقسم على ليكسبونونسيال دو اكس. هادشي كامل ايكالا 0. وعلاش عندي اصلا ولا علاش حطوا اصلا هنا ليكسبونونسيال دو اكس؟ راه حاد ديفيرون دو 0. دونك ما كاينش داك المشكل. ليكسبونونسيال راه ستريكتومون بوزيتيف سي اي سولمون سي. غنكحز هاد السيسون باش يبقى ليا فين نكتب. دونك عندي الدينوميناتور كومون اللي هو ليكسبونونسيال دو اكس غتعطيني الفوق ليكسبونونسيال دو اكس لو تو او كاري موان 3 موان 2 اكسبونونسيال دو اكس. وما تنساوش هاد الكونتيتي راه كتساوي 0.
في الرياضيات فوقاش شي كوسيون كيساوي زيرو جوج تاع لي كونديسيون يكون الدينوميناتور ديفيرون دو زيرو، هادي راها بار ديفوا راه ديفيرون دو زيرو. اي اش كتعني الكوسيون ايكال زيرو؟ معنى اخر النوميناتور ايكال زيرو. دونك عطاتنا ليكسبونونسيال دو اكس لو تو او كاري موان 3 موان 2 اكسبونونسيال دو اكس ايكال زيرو. مزيان. هاد السطرده غير غنزيدو غير باش يبان لكم راه هادي راه هي هادي، غير الفاريابل هو اللي تبدل. غنسبق هادي هي الاولى، ها هي موان 2 اكسبونسيال دو اكس موان 3 ايكال زيرو. مزيان. انا اش غندير واحد الشونجمون دو فاريابل. غادي نوضع اكس كرونت اكس هي ليكسبونونسيال تاع بتيت اكس. دوك اش نلقاها؟ غتولي عندي هي اكس او كاري موان 2 كرونت اكس موان 3 ايكال زيرو. دابري ديك لا كيسيون الاولانيه عندي اكس او كاري موان 2 اكس موان 3 فوقاش كتساوي زيرو؟ سي سولمون سي الا كان داك الفاريابل اكس كيساوي موان زان وكيساوي 3. هنا شنو هو الفاريابل اللي عندي هنايا؟ هو بتيت اكس. هنايا شنو هو الفرق بين هادي؟ غير هنا عندي الفاريابل هو كرونت اكس. دونك هادي غنستعمل هاد لا كيسيون الاولانيه. دوك غنلقى كرونت اكس ايكالا موان زان و كرونت اكس ايكالا 3 سي سولمون سي. عندك شي واحد يقول الور لونسومبل سوليسيون راه هي موان زان 3. لا، اشنو هو الفاريابل هنايا؟ راه هي هنايا كنقلبوا على بتيت اكس. هنايا راك لقيتي كرونت اكس غير نضل لي اصلا غير درتيها كتيقنيه وصافي. دوك راه باقي ما غاديش نحبس، خصني نلقى بتيت اكس. دابا غنمشي نعوض ديك كرونت اكس بداكشي اللي كتساوي هي ليكسبونونسيال تاع بتيت اكس ايكالا موان زان و ليكسبونونسيال تاع بتيت اكس ايكالا 3. دابا غنحاول نقلب على بتيت اكس. نكمل على ديك سي سولمون سي. مزيان. هنايا ليكسبونونسيال هادي راه ما يمكنش، هادي راها هاد ليكسبريسيون هادي ولا هاد لا بروبوزيسيون راها فوس. ما يمكنش هاديك تكون صحيحه. علاش؟ لان ليكسبونونسيال راها ستريكتومون بوزيتيف. دوك اش غيبقى ليا؟ غيبقى ليا غير غتبقى ليا غير هاد ليكسبريسيون هادي اللي هي اكسبونونسيال دو اكس ايكالا 3. علاش ندير هنا؟ علاش حيدت الاخرى؟ لان pour toute x appartient à R l'exponentielle de x راه strictement positif، ما عمرها ما تساوي موان زان. انا باغي هنا x، الا بغيت x اش خصني ندير؟ خصني نحيد ديك لا فونكسيون اكسبونونسيال. دونك باش نحيد ديك لا فونكسيون اكسبونونسيال غندخل عليها سا فونكسيون ريسيبروك اللي هي الالين. دونك غندخل هنا الالين، غندخل هنا الالين وهنا الالين. هادي غتعطينا اكس وهنا غتعطينا الين دو 3. دونك ديك هاد ليكواسيون هادي راه عندها سوليوشن واحد اللي هو الين دو 3. دونك لونسومبل دو سوليوشن دون ار ايتيغال شنو؟ الين دو 3. لقينا سوليوشن واحد. نمشي معكم لا دوزيام كيستيون. La deuxième question, on va résoudre dans R l'inéquation suivante. اسمحوا لي هنا كاينه زيرو. هادي سهله. اش غندير؟ هاد موا ليكسبونسيال غندير لها جي. دونك عطينا هي ليكسبونسيال دو اكس بلس 1 سوبيريور ايكال من ليكسبونسيال تاع موا اكس. دونك اش غندير هنا؟ عندي هنا ليكسبونسيال، عندنا ليكسبونسيال. شنو غندير؟ غنحيد ديك ليكسبونسيال. كيفاش غنحيدها؟ غادي ندخل لا فونكسيون الين. واش غادي نغير لوردر؟ لا. علاش؟ لان لا فونكسيون الين راها كرواسونت. دونك ملي غندخل الين غتعطيني هنا اكس بلس 1 وملي غندخل هنا الين غتعطينا موا اكس. دونك هنا رجعت لينيكواسيون دي دوغري 1. هاد موا اكس غنرجع لها الجي غتولي 2 اكس وهاد 1 غادا تمشي لها الجي تولي موان زان. دونك غنلقى بان اكس سوبيريور من موان زان سور 2. معنى اخر الا بغيت نرجع هادي للانترفال، معنى اخر اكس ابارتيان اكس سوبيريور من موان زان دومي. دونك اكس ابارتيان لانترفال
موان ان دومي بلوس لانفيني. ولا ديتو معايا البال موان ان دومي درتها فيرمي، علاش؟ لان عندي هنا او ايكال. دونك اش بقى ليا؟ الكونكليزيون، وغندير هنا دونك لونسومبل دو سوليسيون دون ار تاع هاد لينيكواسيون هادي ايتيكال شنو؟ لانترفال موان ان دومي بلوس لانفيني، وهاد لانترفال فيرمي في موان ان دومي. والله يعاونكم وتهلاو في راسكم.